get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. السلام عليكم، معكم زينات. في هاد لا فيديو هنجيبكم السنتر كوميرسيال ليال اللي جا في السنتر فيل ديال ستراسبورغ. غنجيو نكتشفوا لي سولد اللي كاينين هاد العام، فين واصلين لي بري، فين واصلين في لي سولد و لي بورسونتاج. هنوريكم حتى الا لقينا دي بون بلان باش نتوما تجيو ديروا الشوبينغ ديالكم. خليكم معنا. كما كتشوفوا هذه هي لونطري ديال السنتر كوميرسيال. ديجا راه باديه لا دوزيام ديمارك، حيت هنايا في فرنسا كتكون لا بروميير ديمارك كيكون فيها 30 حتى 50%. ابري كتجي لا دوزيام ديمارك فيها 50 حتى 70%. و ابري كتجي لا تروازيام ديمارك اللي كتكون فريمون انتريسونت. غير هو النصيحه اللي نقدر نعطيكم انه البنات ولا حتى الدراري اللي كيلبسوا اكس اس اس ولا حتى ام، من الاحسن يجيو في الاول ديال لي سولد، لان ابري ما كيبقاوش يلقاو لي طاي ديالهم. هنايا كما كتشوفوا moins 50% sur les articles stickés en bleu. Moins 30% sur les articles stickés en vert. C'est-à-dire اللي كتجيو بحال دابا لهاد لا شوميز ها هي دايره 24,90€، عاد كتزيدوا تنقصوا moins 30%. هكا كيديروا، ما كيحسبوش ديريكتومون، خصك تضرب الحساب لراسك سولون اللون ديال لا باستي وكتعرف لو بري سولدي. بدينا بالسيره دابا نشوفوا شنو فيها. هنايا لي باستي روج moins 70%. واحد لاستيس اخرى انه في لي سولد ديال الصيف، لان هنا في فرنسا كيكونوا لي سولد وحدين في الصيف وحدين في البرد. الوغ من الاحسن الواحد اللي يبغي يشري الحوايج ديال البرد يشريهم دابا في السولد ديال الصيف. كيف ما كتشوفوا كيكونوا موان شير، وعاوتاني الحوايج ديال الصيف يشريهم الواحد في لي سولد ديال البرد، لان كيخرجوهم داك الساعه ماشي وقيتهم، والواحد هكا كيستافد. كيف ما كتشوفوا ها هي هاد لا شوميز ب 14,90€، وعاد ستيكي اون جون يعني موان 70%، يعني غتبقى بداك 5 ولا 6€. يعني فريمون سافو لو كو. غير هما كيما قلت لكم لي طاي ابري ما كيبقاوش، يعني صحاب ال اكس ال دوبل اكس ال هادو كيبقاو، مي لي طاي الصغار كيطيروا دغيا. الوغ الواحد خاصو يجي بكري من الاحسن.
هاد الصبيبط كلاس حتى هو ب10 € في برومود. هاد الصنيدله حتى هي دايرين. كاين بزاف ديال لي غوب و لي جوب هاد العام، خارجين بزاف على مود. باغ كونطخ هنا برومود حاسبين نيشان لو بري. ها هما كتلقى لو بري انيسيال هو 25,95. هنا غيبقى ب 18,16. كاين لي ب 15 €، ب 7 €، 10 €. لي بونطالون هنا دايرين لهم موان 60%. هنايا هما غير ب 10 €. انا فايته مجربه هاد لي بونطالون برومو حتى هما كيكونوا زوينين. هادو كلاس اوب حتى هما 10 € من 30 € ولاو ب 10 €. او فريمون هاد البلو غزال كلاس مع دي اسكاربون دي طالون يجي فن. وزاغا كيما ديما لاكو يا سلام على الابداع في زارا. زارا باغ كونطخ ما كنفهمهمش. كانت ب 50 €، فريمون 50 €. شكون يشري هادي ب 50 €؟ ودابا ب 30. اولا لا. باغ كونطخ هادي غزاله او كلاس ديال الكوير مع une grande ceinture غزاله 30 €. اولا لا كانت ب 60 € تولي ب 40 €. سون كومونتير. باغ كونطخ هاد لي طالون زوينين 12 € هيبقاو. يجي هاد لي مونطو مع لي بوت، هادشي كله ديال البرد وكيكون موان شاع على انكم تاخدو حتى لوقيته البرد. ندخلو نشوفو لي سولد عند ايطام. هنايا هاد لابارتي ديال لانجري. حتى هي فيها موان 30 موان 50%، مي في لا تروازيام دي مارك كيكون كتر. هادو لي شوميز بالنسبه للمحتجبات، هادو يجيو مزيانين.
Les robes. هذه la nouvelle collection. من هذه الكوتي، من هذه الكوتي لي سولد. لي بونطالون هنا الاغلبيه ب 19 اورو. حتى هاد لا كولور كتجي زوينه. نعم حويجة الطفل كلهم موان 50%. لي صندال فينين. شي كيما كتشوفوا في الاول كانوا دايرين لا موان 40، هاهي دابا ولات موان 50، وهي غير لا دوزيام ديمارك. لا تروازيام راه مازال هيزيدو ينقصوا. مي بيان سور ابخي ما كيبقاوش كاع لي برودوي ابخي لي زارتيكل اغلبيه ما كيبقاوش. هنا مستفينهم باغ باش كتجي ساهله. هذه ترو ستيلي. هذه نوفيل كوليكسيون 100 اورو. هاد العام تا هما خارجين هادشي د لي بايات و كيبغي chacun son goût. هذه برشكا. Après, t'as travaillé pour ce porteur? Oh là là. حتى هاد المونطو كان ب 60 اورو ولا ب 20 اورو. ودابا ندخلو لسيفورا نشوفو حتى هما لي زوفر اللي دايرين. لي زوفر هادو في لي كوفري. كاين موان 50%. كما كتشوفوا راه ميم دي غروند مارك كينقصوا منهم البري. هاهي جيفانشي، يف سان لورون، مارك جاكوب. هانتوما لي برودوي ديالهم ديال سيفورا معروفين. حتى هادو كيكونوا زوينين و ان بري ريدوي. زعما ها هو هذا د لوميسيلار حتى هو زوين، هو كيبقى غير ب 4 اورو.
حتى ديور دايرين فيها برومو. هذه غزاله، هذه جادور ديال ديور موان 30%. الوغ من الاحسن اللي هياخد شي بارفان ياخدو سو فورم دو كوفري، حيت هما اللي دايرينهم دابا فيهم لي سول. مي سينون غير هكا لي بارفان بوحدهم ما كاينش فريمون لي سول، تاخدوهم بالثمن ديالهم. واحد لاستوس حتى هي بوغ لي بارفان، الا بغيتيو يتقاموا عليكم موان شير، مثلا بغيتو تاخدوا ان بارفان وما بغيتوش تسناو تيكونوا لي سولد، ولا ما داروش فيه سولد، ولا بغيتيو تاخدوه كوم كادو في ان ايفينمون يعني مسروبين به، يمكن لكم باغ اكزومبل لي بارفان اللي عندكم قدام بقاو تجمعوا الخاوي ديالهم، وابري كتجيبوه لسيفورا وكينقصوا لك 20% اوتوماتيكمون الا جبتي لهم الخاوي ديال ان بارفان. وهذه فريمون حتى هي اون استوس زوينه. حتى سانوفلور هما دايرين فيها موان 30%، مي غير كيلكو برودوي ماشي كلشي. هادو لي مينياتور مي ما فيهمش الصول. هنا الارتيكل ديال سيفورانيت. زوينه هادي لي زاكسيسوار بور لي شوفو، لي بانسو موان 50%. شنو هادو؟ ماسكارا تا هما موان 50%. حتى هاد كلام جلو حتى هي كتكون غاليه، هما دايرين فيها موان 50%. زوينه حتى هي. ما كاينش السولد في كل شيء، كاين في كيلكو بري صافي. هنا موان 20% سوبليمونتور دي 3 برودوي سولدي اشتي. هادو دي جولي دو دوش، دي بون بارفومي دو كور. ننصحكم حتى بهاد الباراشوب بارا فارماسي اللي كاينه هنايا في العال. هادي عندها دي برودوي كيكونوا موان شير كو لي زوطر بارا ولا لي فارماسي، حتى هادي زوينه. يلا ندخلوا نشوفوا مونغو شنو دايرين حتى هما. هادي شي زوين، كانوا ب 30 ولاو ب 20. هما فيهم لي كولور. حتى هادي غزاله، ها هي غير ب 16 يورو. طويله. حتى لي جوب خارجين هاد العام بزاف على مود.
هما كيجيو زوينين. هما حويجات البرد مع مواتي بخي. هادو لي بازيك ديال مونغو بقاو ب16. حتى هاد لي صاك هادو تا هما خارجين طوندونس. Ça donne envie de la plage, pour الصفر. حتى هادو هاد لي بلازير كاين ب70 اورو ولا ب40. حتى هادو دي بازيك كيجيو كلاس، حتى هما فيهم لي كولور. هنايا بارتي د لي روب. هاد لا روب فنه كانت ب70 اورو نقصوها 40 ودابا 30. كتجي هنايا بلا سانتور هكا ومن التحت زوينه. مبرده. حتى هادي زوينه كانت 60 ولا 30. نطلعوا على ليطاج نشوفوا حتى هنا اغلبيه كيكونوا لي غروند مارك بحال هادي ارمانتييري. هنايا ديال لي فام والهيه ديال لي جون حتى هما دايرين دوزيام دي مارك جوسكو موان 60%. هذا هو مغازان pour les jouets des enfants. Edgy. Christine Lord هي فيها moins 60%, moins 70%. Mais هادي plus pour les femmes âgées, ماشي pour les jeunes. عندي حتى هما دايرين لي برومو هما moins 50%. ها هو اللي بغى الحوليد العيد. لا بوتيك دو كوافور حتى هنايا كيكونوا دايرين كاع لي مارك ديال لي غروند مارك دو كوافور، كولوراسيون، لي سوفوار، كاع الماتيريال. كامايو، نشوفو كامايو. هاد الصاك غزال على مود. كان ب 26 اورو moins 30%. ها هو ان اوتر في البلو.
تا هما هنا لي بونطالون 70 من 60. Les maillots de bain, les accessoires. Trop stylé. 8 €. هادو صولدي هما 2 €, 3 €. هادو 3 €. تا هادو فريمون فينين. هادي كاشكاش تا هي فيها لي سيرجين. هاد لاغوب لي موتيف فيها فنين تا لي كولور. تا هي فيها 40 50% 60. هادي كومبي بونطالون وكتبان بحال غوب فيك لارج. تا هاد لي صاك فنين على مود تا هما 30 € moins 30%. وكانت هذه هي لا تورني في السنتر كوميرسيال ليال. نتمنى يكونوا عجبوكم هاد لي بون بلان اللي عطيتكم، تكون عجبتكم لا تورني معنا. وإلا بغيتو تشجعونا ابونيفو، ديروا جيم، بارطاجيو لا فيديو. تشوس.